تريد يصير عندك aim قوي، لازم تدخل Watch out. ال ultimate royale. شوف لي هسه هاي الحركة قلت لك. طبعا قليل من عندكم انه شوف aim اتهم هنا طبيعيه، انه من تواجه لاعب و aim قوي فلا تقول عليه هكر. ليش؟ لان هذا اللي قدامك الخصم لو لاعب بطولات، لو مشهور، لو واصل. فماكو احلى من ال ultimate royale والبطولات. اكيد راح تطور من نفسك، راح تفايت خصوم قويه. يقدر. اذا تريد تطور من نفسك فانت لازم تلعب ultimate royale. Watch ولازم out. يكون عندك squad، واذا ما داخل clan حاول تدخل clan، لان الخصوم اللي قدامك كلهم قويين وتحتاج squad. حساسيه قاعد انزلها يوميا بالتليجرام بال bio. ما ادري. والله. leader. بس انتظر. والله كل leader اعضاء اقوى منه. هاي تلعبوا تلعبوا. Help! ابلع ابلع، يلا ابلع فارس موت. ليه ما سويت انت؟ عوف عوف نسوي. عالج، استلم. عالج عالج. وراك. هلا هلا.